زين. هاي منو؟ خير. نعم. هلا بيهم. نعم. السلام عليكم، شلونك؟ شخبارك حلقه؟ يبا هذه بنتك اللي كنا باربي. هذا منو؟ احنا اهلها. هذه بنتي وهذا ابوها. زين هذا ابوها، ايش تبون يعني؟ شو جايين بيتنا، ايش تبون؟ هذه الحين بنتي هزلت والله هزلت. عيل هذولا منو؟ مشعل، هذول من صجهم؟ دق على المخفر. لا يكون هذه حسنه بنتك. لا يبا هذه طقاقه كواكب. طقاقه؟ اي يبا طقاقه تطق بعروض، صوتها حلو. تكفيتك اعطيني موال. والله حاله والله طرطره. انا بناتي يقعدون مع طقاقه. هي انت احترم نوحك. هي انت قاعد تكلم كواكب النجمه الكبيره اللامعه، كواكب وبس والباقي كله خس. انا ما كنت اقصد اهينك، بس لاني اول مره اشوف وجه سمح من طلعت من السجن. طلعت من السجن؟ مشعل، شو اللي قاعد يصير؟ اقول انت ايش عندك برا بيتك ارصاف لليول، وبعدين ما تستحين تحاكين ريلي عيني عينك. خليها انا اعرف اتفاهم معاه. خليها. لا حبيبي، ما عندنا الريايل يحاكون حريم، انا اتفاهم معاها، اعرفها الاشكال، مايون اللي بالعين الحمراء. ايش اخباري؟ في ناس للحين يتكلمون كذي؟ قاعده ارتاحي، لا تتنرفزين ولا تعصبين، ريحي. لا ماني قاعده. انت ايش فيك تحاكيها كذي؟ ايش فيك صاير خفيف؟ هل بيخليني اذبحها الحين؟ ايش حق تذبحينها؟ خليني اتفاهم معاها، انا اعرف شلون اتفاهم معاها. ايش فيك؟ لا والله خليك على راحتك، ايش رايك بعد نخ مكان علشان تتصرف على راحتك وياها؟ توك من ساعه تقولين ما حيطل بوجهك، الحين لما شافتني هذه صرت حلو بعينك، صرت دنجوان. قلبي وجهك يا قلبي وجهك. حسنة تكفين، لحقي علي، ابوي طلع من السجن، تعالي بيتي الحين. انت من صدقك طلع من السجن؟ اي فضحوني. لا والمشكلة كواكب هني سمعت كل شيء ودرت عن كل شيء، انفضحنا. زين انا جايتك، لا تخافين. يلا باي. عهد روحي بمفتاح سيارتي بسرعة. زين شرفت. الحمد لله على السلامة. حسنة الله يعافيك، ترى حدي متضايق يعني، رحميني شوي تكفين. لا والله، يعني جايني وعينك بالأرض عبالك تكسر خاطري؟ عيوني بالارض لان تعبان بنام، قاعد ادربحهم كذي، تعبان بنام، رحميني. ما في نوم، ابوي طلع من السجن وراح بيت سما وابيك تي معاي الحين. طلع من السجن؟ اي طلع من السجن، معناته المصايب راح تهل علينا. يلا مشينا. وين يلا؟ خل ابدل وجهي. يبا شو السالفة؟ من اللي طلع من السجن؟ ايش تبين؟ روحي حبيبتي، روحي. ابي الكل يهني الحين، ابي حلال اللي باقوه. اي حلال قاعد تحكي عنه؟ اي حلال ذبحنا؟ عفوا من حضرتك. شنو من حضرتك؟ جاي بيتنا وتقول من حضرتك؟ يبا انا ريل بنتك. والله والكوبه ريل بنتي تخليها تمثل. هزلت والله هزلت. وكل هذا تلطون حلالي. رد قال لنا حلالي. انت ايش فيك شيء؟ يبا مالك حلال عندنا. الحلال اللي باقته حسنه وانحاشت مع حرمك الصون. حسنة الحين جاية وتفاهموا معاها على كل شيء. اليوم ابي حقي، ابي اعيش، ابي اتزوج. نعم؟ ها؟ شنو تبي تتزوج؟ الحين انا معلقه 20 سنه علشان تطلع وتقول لي ابى اتزوج؟ صارت بينهم. بسافر بغير جو، يا كلمه ردي مكانك. اي على بالي بعد بتحط شريكه على راسي. لا يبا هاي شريكه يا بنت الحلال، علي كلام فاضي. انزين يلا انا بروح. سامحينا ترى ما كنا ندري ان كل هذا بيصير. لحظه وين رايحه يبا؟ الهوشه ما حلت الا بوجودك. ايش فيك تحاكيها كذي؟ هذا اللي بيني ارزقه الحين. ايش حقها تعطيني؟ خليني اشوف الدنيا، خليني اشوف ويوه سمحه. ويوه سمحه؟ هذه الحين وجهها سمح، شوف شعرها مبين سنه مو مشطته. هي انتي ام دروس، الشعر اللي مو عاجبك هذا كيرلي. وجهها سمح ويشرح الصدر، مو وجهك اللي كنا ليفه. واو الحين وجهي انا كنا ليفه؟ طلعت الحين انا اللي مو زينه وهذه الحلوه؟ الحين بتدخلوني بمشاكل انا مالي شغل فيها وانا شاكو. اشوفكم متجمعين، ايش تبون جايينا؟ هذا استقبالك اللي ناعقب هالسنين هذه